إذا هنا ندوزو ليطونشيتي. الوغ بالنسبة ليطونشيتي كيكونو عندي لي كوش وحدة فوق وحدة. دونك عندي هنا برومي كوش، هنا الدوزيام كوش، هنا التروازيام. دونك هنا في المساحة راه باينة، كناخدو المساحة ديال الطواتير تيراس، وعندي هنا لو غولييف كيكون طالع هنا. هذا هو لو غولييف كيكون طالع وداير على هذاك لوني. هاد لو غولييف بلو متر لينيير. وبالنسبة لهاد لي كوش هادو راه كتحسب غير واحد لاكوش، والاخرين راه بحال بحال، يعني وحدة فوق وحدة، لا ميم ميزور. الوغ عندي هنا الضالة الفوقانية بلونشي هو ايطاج، عندي 1380 من البوطو حتى البوطو، وعندي 49. دونك لاك خوتي غيكون داير بحال هكذا. هنا عندي 1380 وهنا 945 بالنسبة للارشيتيك. دونك هاد 5 سنتيم غيزادها على حساب المرطوب. دونك عندي 49. دونك غادي ناخد هنا 2. بالنسبة إذا غادي نجي هنا فورم دو بونت، كنبداو بالفورما. دونك عندي المساحة قلنا 1380 ناقص، دونك لاك خوتيغ فيه 15. إذا عندي 1380 من الراس حتى للراس، وغادي نجي نقص لاكروتير من هنا، و لا لاغجور ديال لاكروتير من هنا. لاكروتير فيه 15، ونفس الشيء بالنسبة للجهة الأخرى. دونك عندي 13.80 موان 0.15 موان 0.15، والأخرى 49 ناقص موان 0.15 ناقص موان 0.15. إذا هنا هاني حسبت الفورم دو بونت. هنا ليطونشيتي بيكوش، ليطونشيتي بيكوش او متر كاري. نجي هنا غندير ادم لو بري ولا لارتيكل 301. نجي هنا ديريكت غندير تساوي هادي. نفس الشيء الباقي لي كوش الاخرين. لا غولييف ديطونشيتي، لا غولييف اون متر لينيير. الو عندي 13.50 و 9.10. دونك انا بقات ليا 13.50 وهنا 9.10 من بعد ما حيت لاكروتير. دونك الغولييف غيجي داير هكذا. دونك لو غولييف اون متر لينيير غندير هنا 9.10. 13.50 هنا ضارب فوا 2، وعندي هنا 9.10 فوا 2. هذا اون متر لينيير. هنا لا بروتيكسيون دي غولييف اون متر لينيير هي بحالها. إذ من الارتيكل 303 اون متر لينيير تساوي هادي. بروتيكسيون باغ دالون اون متر كاري. ملي كنديرو هاد لي طونشيتي بيكوش كنديرو لها لا بروتيكسيون باغ دي دالو اون بيتون ارمي. دونك بحال هاد الاولانيه. اجي هنا اللي كاغوي، اجي هنا اللي كاغوي اون اونيتي. دونك لا تواتير تيغاس عندي 2 كاغوي. باش يخرج الماء كنديرو ان كاغوي هنا مع الكرابودين ديالو، ديك الشبكه اللي كتفلتري، وعندي واحد الكركويه اخر هنا.
دونك دو غاغوي. الوغ غنمشيو للغولار اون توب فيغوني غالفانيزي. دونك لي غولار هما الميزاب. دائما غنخدمو على لو بلون ديال البيروديتود ديال لاسينيسمون. دونك يعطيني ان بلون هنا. دونك انا هنا الارشيتكت باغي ان غاركوي هنا و ان غاركوي هنا. كنخدمو على لو بلون ديال البيروديتود ماشي على الارشيتكت. وغادي نشوف الشونتيي لانه الشونتيي كيكون يعني يقدر يغيروا لا بونط يقدر يبدلو. دونك عندي هنا 3 غنشوف لو بلون ديال لاسينيسمون ديال البيروديتود وغادي نشوف نحدد لا كونتيتي. لا ديسونت دو اون بيتون ارمي اون متر لينيير. دونك هنا الماء ديال الشتا ملي كيجي نازل في البي في سي. هذاك البي في سي غيديروا له واحد لو بيطون باش يكاشيه، هو هاد الارتيكل هذا. دونك عندي لا هوتور عندي دو ديسونت. والطول غادي ناخدو سيغ شونتي اولا غناخدو في لاكوب هنا راه باين. دونك غيجي من هنا من 46 حتى ل 00. دونك غيجي حتى لهنا فين خارج القادوس 46. وبهذا نكون قد سالينا لي طونشيتي وغادي ندوزو لا مينويزغي.